شوفوا واش جاب لكم وسيلة للعيد. هذا القش تقد تخرج به، وتاني تقدي تعيدي به وتروحي به تصلي. وهذا الموديل تاني الزاوج وقد تاني نديه، تبالي نديه للعيد، تبالي نديه. هي صاي غادي نوريكم الموديل الثالث، بالك تاني يعجبني. وهذا هو الموديل الزاوج، مليح تاني للشيرات. وهذا الموديل الثالث وتاني فيه طبقة من تحت ومليحة، إذا طار لك هذا هكا تغطيك هذه في اليد. ودوك نوريكم الموديل. وهذا هو الموديل الرابع اللي يعجبني بالبزاف، تبان لي ندي انا تاني هذا للعيد، تاني نروح به للتراويح. وكاع هادوك اللي شفتوني قستهم غير هما اللي راهم هنايا، بصح فيهم تاني الوان وانواع، وتاني يلبسوا اللي قدي ال 12، ال 14 ولا وال 16. وال 16. صاي تحجبتي عايشه. واه، غادي نشري راس الحانوت، بصح انت تخلص. انا خلص. واه.